من باريس إعلان 3 جوالات جديدة من نفس هواوي P20 P20 برو والهواوي بورشا ميت RS. خلينا نتعرف عليهم سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف مع مجموعة من التقنيين موجودين هنا في باريس عشان نغطي لكم أحداث إطلاق 3 جوالات جديدة من شركة هواوي. عندكم ال P20 برو، وأيضا عندنا جوال البورشا الجديد الميت RS. نتكلم على خصائص ومميزات يمكن كويس جدا من شركة هواوي أنها بدأت تدخل فيها تعمق. فخلينا نتعرف أول شيء على الأجهزة. نتكلم أول حاجة على ال P20. فموجودة عندكم الشاشة 5.8 إنش، هي IPS LCD. الأبعاد حقتها 2244 في 1080 بكسل. الأسبكت ريشيو 18.7/9. المعالج هو الهواوي كيرن 970. المعالج هذا هو أوكتا كور. نتكلم على الجي بي يو المالي G72. الذاكرة 4 جيجا بايت من نوع ال DDR4. ونتكلم على أيضا البصمة من الجهة الأمامية. السعة التخزينية 128. الكاميرا الخلفية عندكم 12 ميجا بكسل RGB، وعندكم أيضا 20 ميجا بكسل مونوكروم. نتكلم على الكاميرا الأمامية هي 24 ميجا بكسل، والحساسات كلها بقدرات المفروض أنها جدا كويسة. 3400 ملي أمب، مقاومة الموية والغبار بمعيار IP53، ياخذ شريحتين. وأيضا نتكلم على ما في منفذ للسماعة. نتكلم على إمكانيات اتصال جدا كبيرة، ومنفذ اليو اس بي تايب سي، نظام الاندرويد 8.1 الاوريو، والام يو اي حق 8.1 من نفس هواوي. نتكلم ايضا عن البرو. فنجي الحين نقول الهواوي P20 برو. فالشاشة 6.1 انش، عندكم فول فيو اوليد 2240 في 1080. وايضا نتكلم على نفس المعالج اللي موجود في البي 20 اللي هو الكيرن 970 اوكتا كور. نتكلم على المالي جي بي يو عندكم G72. ذاكرة 6 جيجا بايت، ونتكلم على 128 جيجا بايت من ناحية السعة التخزينية. الكاميرا الخلفية عندكم هنا الاختلاف، فثلاث كاميرات، واحدة 40 ميجا بكسل هي RGB بفتحة 1.8، 20 ميجا بكسل مونوكروم بفتحة 1.6، وأيضا 8 ميجا بكسل تيليفوتو بفتحة 2.4. موجود عندكم اوبتيكال ايمج ستابلايزيشن، وموجود عندكم الدول فلاش يصور 4K فيديو 30 فريم في الثانية. والكاميرا الأمامية زي البي 20 24 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0 زي برضو البي 20. الحين هذه التجربة لنفس تصوير الفيديو. فإذا أنا قاعد أصور فيديو الحين فوق مكشوف الوجه، الشمس، السطوع، المفروض إنه وجهي ما قاعد يطلع بشكل صافي المفروض، لكن الآن كيف كذا، بس إنه زوايا مختلفة في الإضاءة. وهذه من نفس الكاميرات حقت أو الكاميرا حقت البي 20 برو. بطارية هنا تختلف، عندكم 4000 ملي أمبير، وأيضا معيار المقاومة للموية والغبار هو الآي بي 67. ما في منفذ سماعة أيضا، وفي يو اس بي تايب سي. نفس النظام اندرويد 8.1 والام يو اي 8.1. نتكلم الحين على الجهاز الثالث اللي اعلن عنه اللي هو البورشا ديزاين هواوي ميت RS. لونين، واحد اسود واحد لون مجنون هذا الاحمر. شاشة 6 انش فول فيو ديسبلاي، الابعاد 18/9 اوليد بكثافة بكسلات 538 بكسل في الانش الواحد. نتكلم على معالج الكيرن 970، ذاكرة 6 جيجا، ونتكلم على 256 جيجا بايت سعة تخزينية أو 128. الكاميرات الخلفية زي البرو 40 ميجا بكسل RGB 1.8، 20 ميجا بكسل مونوكروم، وأيضا عندكم 8 ميجا بكسل تيليفوتو. كاميرا أمامية برضو 24 ميجا بكسل، والبطارية 4000 ملي أمب. ولكن هنا في حساس بصمة من الجهة الأمامية داخل الشاشة مدمجة، وفي من الجهة الخلفية. موجود عندكم مقاومة الموية والغبار بمعيار الاي بي 67، وبرضه عندنا إمكانيات كثيرة أخرى موجودة في هذه الجوالات كلها تحت الاختبار بالمراجعة والتحليل، بتبان معانا بشكل كامل بإذن واحد أحد. من ناحية الألوان، ففي البي 20 عندكم لون التوايلايت، هذا الأرجواني ما أدري شو نسميه، لون جميل جدا. البلاك، الميد نايت بلو، الشامبين جولد والبينك. وأيضا الميد نايت بلو والبلاك والبينك والتوايلايت هذه للبي 20
برو. والبورش زي ما ذكرت هو اللون الأسود واللون الأحمر. وأيضا في خصائص وأشياء كثيرة موجودة في الأجهزة، صوت الأتمس ما صوت الأتمس، وكلها إن شاء الله تحت التجربة. الجهاز النسخة حقتي اللي هي البي 20 برو، هذه اللي ببدأ أختبرها وببدأ أجربها، وبإذن الله بنعطيكم تحليل كامل لكامل المواصفات ومراجعة توضح بالضبط أهم المزايا والخصائص. نهاية الفيديو كل فيديو من هنا من باريس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.